شو لاشين كي ولات الشريف. شوف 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 الحال ديال ضاع منه. شتي عنده الزهر، عنده الزهر. بومبة الماء ميتة تتقطر ليه الماء من التحت. ها الماء اللي فين هابط تقطر ليه من التحت، وناسيها لاطراس ديالها، وناسيها تيزيدها في الماء، تيزيدها في الماء شويه ما يخرج على الموتور، على بيك ما يخرج على الموتور. بومبا دايره 120 درهم ولا 200 درهم ولا 150 درهم، ويزيد في الماء يخرج على موتور ب 7000 درهم ولا 8000 درهم. بنادم ما مسوقش. شو ما كاع شو راه شو شحال ديال عنده الزهر وبقات امار. سبحان الله العظيم. شو لا شوف قريبة تقطع سبب هاد البومبات الماء، سبب الماء الروبيني تبلوكات بلوكي. تسيل بالماء من هنا. المشكل ديالها هو الماء الروبيني. شوف عنده الزهر ما مشاش ليه الموتور.